تتصف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. خلعتيني. اليوم l'anniversaire تاعي، جيتكم باش ديروا لي surprise. هنايا تعيي فيا انا، دوكا جاية ديري l'anniversaire كبيرة بالك. بصح مولولو l'anniversaire خطر في العمر. ايه خطر في العمر، raison de plus ماشي مليح، parce que هكذا خلاص تحتفلي بعفسه كبرتي تولي ماشي شابه، les rides عجوزه. بصح مولولو كي نزيد بعام صافي ينقص عام حياتي، ومن بعد هكذا الوقت يجوز والموت قربت. هاي ليك الموت قربت، شفتي كيش تخمي مليح، هكذا نفرح بيك وانا نحتفل بيك ونجيب لك الشمع ال cadeau، نجيب لك كلش واش حبيتي، موتي برك. بابا حبيبي شوفها، الله يبارك مهنيين خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ريما هذا صاحبي خير. الخير كنا كيف كيف في السطاد نشوفهم في الماتش، راحوا ليه صحابو ما لقاش وين يبات، جبتو يبات معانا. واللي جعبك هذا وين يسكن؟ في السطيف. يسكن في السطيف. او ومن بعد كي يسكن في السطيف؟ حنا هاك غدوه انا رايحين للسطيف. ما راناش رايحين غدوه للسطيف، طونوبيلتي طاحت en panne، بالك اخويا حتى السمانه الجاية، بالك الشهر الجاي، وبالك à vie ما نزيدش نعفس في السطيف. يا normal اختي، يعني قاعد توالكم هنا انا. او ايه شفت كيفاه؟ bien. شوف نروح نحط ساكي ليه ونجي، نلقاه مازالو قاعد توالي نتفاهموا. جبت تريكو تاع راجلي. يا ما تقلقيش اختي، اني رايح. سلام. لا ريح ريح. ريم اختي ما تنساش اعطيني بيجامه تاع لولو باش يلبسها الخير. الخير. ريموش اختي s'il te plaît، partie وحده هذا ما كان عندنا بزاف ما لعبناهاش. s'il te plaît. قلت لك ما نزيدش نلعب معاك parce que انت ديوقه، الا ما ربحتيش تولي تشنفي عليا. والله ما نشنف ونخليك تربحي، والله ما نشنف. s'il te plaît. هيا واش حاسبه روحك مع ليا السما؟ غير انت تلعبي معايا، وعلى هالدار هادي ما فيهاش اللي يلعب معايا. رامي بالك كي تعيطي له تجي يلعب بالسيف باش دخل يقرا في ال chambre ديالو. خلينا من نرحم باباك. يا هيا لعبي معايا partie هذا ما كان. نقول لك حاجة، دوك نقول له يعيط لجارنا يجي يلعب معايا. يا يما العزيزة يا ريمال، راسي راح يطرطق يزيد يجي يصرعني. هيا s'il te plaît وحده حستيها فيا. واش déjà نقول لك حاجة، ما عندكش كاع niveau في الضمان، انت تعرفي الضمان كيفاش يتلعب. نعيط اللي عنده niveau مالف يلعب معايا، غير نعيط له نلقاه في كتافي الراجل تاع الدار. ها نرفد التليفون ال vol الاول يجي يشقى يلعب معايا partie ويروح. بابا العزيز ربي يخليهولي. مانيش مبان ولا ياو؟ ها ريمال على بالك باللي ما درتلوش العشاء. العشاء انا العشاء انايا عاولك العشاء. لولو بعد من بعد هذا parce que لازم نشوف المسلسل ديالي راه عطيته البارح في la télé. هذه ما فيهاش كاع، شوفي بدون نقاش راني مع ليستر، انا يسموني محرز ليستر c'est bon. شو واش دار ليستر يا خاله محرز؟ شوفي محرز عباك شنو يهضر، قال لك باللي مد 1 مليون دولار، مليون دولار لواحد SDF مسكين هكذا في الانجليز، غادو عطالو 1 مليون دولار. Imaginez هنا في الجزائر كنا هكذا يعطيني. يا ربي يا ربي، الناس راهم يديروا في l'affaire وانت قاعد هنا تفرج فيهم. هيا بعد. لولو لولو يا ما تجرحت. جرحه صغيرة درتي حاله. لولو الدم الدم لولو العظم ما يبان. نقول لك حاجة، انا en tant que sportif عباك واش شفت انايا؟ شفت دمومات انايا، شفت la mâchoire هكذايا، عين داخله خرجتها، انا ال choc ما عنديش كاع. حسرة. لولو يا يما. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. الو تعيشوا، بعثوا لنا زوج les ambulances تعيشوا. Port quatrième séquence huitième prise. بصح مولولو انا كل ما نزيد بعام صافي ننقص بعام، هكا الموت يجيني، راك شايف عمولولو profiter. ماشي درك علاش. صالح من قبيلة ماشي قالت نعيط له يجي tout de suite في الطيارة، جات في الطيارة non. واش انت في la fiction تاع الصح؟ لولو بالك بالك حبيت نشوف المسلسل parce que عطيته البارح في التلفزيون. بالك حبيبي بالك. عاودي عاودي. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز، هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامي ياب القوة بالشوكولا.